السلام عليكم، شلونكم بنات؟ نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد. اليوم عندنا مشتريات مختلفة بنات. اخذت هذا الخاولي ب2.5، هذا قياسه، ومن نابي كيبور. واخذت وجوههم خاط، هذا الوجه ب2.5، قطعتين صار ب5. هذا بوهيني، هذا هنا مكتوب سعره 2.5. وهاي القطعة الثانية منها شكلين، منها مموج ومنها مثل الفرو. وهذا وجه كوشة بوهيني سعره ب2000. أما أخذت من عنده قطعتين، هذه القطعة الثانية. وهذه هماتين وجوه كوشة، هاي 2، القطعة ب1000. منها جلد ومنها قماش. وهذا اخذت 2 ليف للحمام، ليف قطنين. هذا مقص للمطبخ ب1000. وهذا كريم إيراني للقدم والإيد، هذا مقراضه همتين ب1500. هسه هنا مشتريات المطبخ. هذه طاوة جرانيت زيتية مال منال، هذا سعرها 11. وهذه دولكة أكريليك ب1000. وهذا قالب مال كيك يرهم لأي شي، كيك المشاوي، سعره 4. وهذا قالب ثاني أماتين سعره 4. هاي هنا إطارات صوب 2، سعر الواحد 1000. هنا مثل الخشب، شكلين كلش حلو. هذا سعر القطعة ب1000 وكب 1500. هذه ب1500 كبيرة. هذه ب1000 أو 500 ما أتذكر. هذا ب1000، هذا ب1500 ثقيل وكبير ب1500. هذا هماتين ب1500. واللي هنا بنات ينتهي الفيديو. بنات اليوم نسوي مخلمة مالت أكبار دجاج. هذا بصل خليناه على النار، خليه شوية يذوب المي مالته ويكرمل، وبعدين نضيف عليه الزيت والبهارات. البهارات هاي هنا عندنا زنجبيل شوية، وبهارات مشكل، نومة بصرة مطحونة، وكمون، وفلفل أسود، وبهارات قص دجاج. وهنا ثوم، هنا شوية ثوم، يعني تقريبا 4 حبايات ثوم. وهنا هاي الأكباد غسلناها خل أبيض على مود تطلع الزفرة، ما تبقى بيها الزفرة. وهاي البهارات مثل ما قلت لكم، هاي كمون وبهارات قص دجاج وشوية زنجبيل وفلفل أسود وكركم و7 بهار، كلنا على خاشوقة مال شاي وحدة. لا تكثرون لأن يروح الطعم مالت الأكباد. خلي شوي البصل يذبل، وبعدين نخلي عليه شوية مي. وهنا بنات حبيباتي ذبل البصل، راح نخلي الأكباد عليه بعد ما قلنا غسلناها مي وخل أبيض. بسرعة تستوي هي، بس نخليها ما دام البصل ذبلان وكامل. هسه بنات نضيف هاي البهارات اللي قلنا عليها والثوم وياها. هنا بنات حبيباتي كملت الأكباد، وسهمنا وسهمكم ألف عافية.